عم اقول لك ما عملت شيء تامر. حط بسيارة هزار جهاز تعقب. حبيبي أنا بعرف مين اللي عمل هيك. تامر امشي بابا لو سمحت امشي، هالزلمة مجرم. انت ما فيك تكوني مع هيك واحد. بسي بقى بسي. لعمر شو عملت؟ عشق ودموع. ماما لا. يوميا خلال شهر رمضان المبارك 7 إلى 10 المساء على LBCI.